السلام لا فامي دي طوبوغراف. ابري منين تيكون الدوسيي ديالك مزيان كلشي هو هذاك، كنمشيو تنجيبو كونسلطاسيون من الكاداستر، تنشوفو التيتر ديالك فين جا، تنشوفو الراتاشمون اللي غادي يصلح لنا، تنمشيو للتيران. كانوا لي فيزي باينين هي هذيك، ما كانش كندوزو الينيومون ولا شومينمون، حتى كندوزو تنلوفيو لافير ديالنا وتنمشيو تنشينيو لا تيراس وتنصورو البروبريتي ديالنا، تنصورها بالتليفون دي فوتو. ابخي كنرجعو للتيران معنا ديك لافيش فاش كتبنا لي زوبسيرفاسيون. هاد لا فيديو بارابور لهاد لا فيديو غادي نهضروا على طوبوجين في الميزاجور، يعني داكشي اللي كنديرو بطوبوجين في لا ميزاجور. اول حاجه كنمشيو للبارامتر، تنكادو البارامتر ديالنا كاداستر، بروبريتي، تيتر، المسائل ديالك، ليكتور، ديستونس. ابري تنديرو اوكي وكنمشيو تنسيزيو لي زوبسيرفاسيون ديالنا. لي زوبسيرفاسيون داكشي اللي جبنا حنا من التيران، هاد لي زوبسيرفاسيون هادو كنساليو من هاد لا سيزي ديال لي زوبسيرفاسيون، كنمشيو لي كوردوني بوين فيكس. بحال مثلا ديال هذا كندخلو لي ستاسيون باش خدمنا، وكندخلو البورني لي بورن ديال التيتر ديالنا. ابري منين تنمشيو هادشي تنمشيو للبوز غرافيك، كنمشيو للبوز غرافيك تنحسبو اول حاجه هي السيرفاس، البروبريتي ديالنا هي هادي، كنحسبو السيرفاس اونريجستري. مورا ما تنحسبو السيرفاس كنمشيو تنشوفو واش عندنا شي الينيومون ولا شي شومينمون تنحسبوه. بارابور لافير ديالنا عندنا واحد لالينيومون، كيف ما قلنا بارابور لهاد الكال اللي عندنا حنا، عندنا واحد لالينيومون ما بين هاد ال24 وما بين الاس ا. بين ال24 الاس ا وال21 كنديرو ديدويغ شارج ديستونس بارابور لهادي، تتكون مثلا كما قلنا عندنا لالينيومون تنحسبوه، تنديرو لي ديستونس اوكي. لا توليرونس نشوفوها بلا مزيانه، اونريجستري لو كالكول. عندنا الينيومون واحد. دابا غادي نمشيو لي رايونمون اللي عندنا الرايونمون من ال24 كيفيز ل21 كيفيز لبي 1 بي 2 وكان اونريجستري. كنمشيو للستاسيون اس ا كيفيز ل24 ou le dernier station ST qui vise le 24. ok سي بون. دابا حسبنا لي لالينيومون ديالنا، حسبنا الدوبل رايونمون ديالنا. غنمشيو نشوفو الدوبل رايونمون ديالنا واش مزيان. نمشيو لإتيوليتير إيكار كوردوني، تنديرو هنا 0، تنشوفو لي زيكار ديالنا مزيانين. كنمشيو لبوز غرافيك تنشوفو ياك ما كاين لي زيكار بين البورنيات القدام وهاد اللي لوفينا حنا. خاص ليكار نورمالمون بيناتهم ما يفوتش 10 سنتيم. بالنسبه للربان ما يفوتش 10 سنتيم. هذه 11 فاش نردوها الاوتوكاد مازال غادي تكميلا. بارابور لهذه مزيانه 6، 8 مزيانه، 7 مزيانه. دابا ما عندناش لي زيكار، هذا تنمشيو وكنقادو البلون ديالنا، كنديرو كري كالك انديفيديوال اكرازي وي، تنديرو ليشيل ديالنا اغلبيه تنخدمو ب200. هنا ماب دو ريبيراج تنديرو 2000. هادو سو سون دي بوين دو كونستركسيون، يعني كنديرو كاري الا كان تيراني، كنديرو كخوا الا كانت كونستركسيون. كنمشيو لموديفي الديسان، ها هو الديسان ديالنا.
هنا كنمشيو لابياج، ابياج تكست اغاب، كنعمرو هادو الملك المسمى المسائل ديالنا، كنديروها بالفرنسي، كنديروها بالعربيه، كنعمرو هاد المسائل، كنساليو لابياج، كنديرو اونجستري كيتي، وكنديرو اتيليتير ديستان، وكنخرجوه دي اكس اف. شنو هو دي اكس اف؟ باش تواصل توبوجين مع اوتوكاد خاص واحد القنطره، هاد القنطره هي دي اكس اف. كنديرو مورسيلمون دي تيتر، حيتاش هادي ديجا لوجيسمون وخرج منها تيتر. مورسيلمون دي تيتر هاد كريي كالك باغ فيجي، كنكوشيو هادي علاش؟ باش فاش يخرج لنا الديسان يخرج لنا مكالي، يعني الا مشينا دوك الكاروياج لداك البوان غادي نلقاوه هو النيت، ما غاديش نحتاجو نكاليو عاوتاني في الديسان. كنساليو كنبركو على اوكي، و تنديرو لومبلاسمون ديالنا. انا عندي ديجا مخدوم، يعني بلا ما نعاودو ناكرازيه. كنساليو هذا بالنسبه للبلون، داك البلون اغلبيه يكون اس تي 25. هذا البلون حنا كملناه. دابا خصنا نشوفو السينوبتيك باش تنقادوها. دابا في السينوبتيك تيكونوا لنا لي زيكار ما بين البورنيات الجداد وبين البورنيات القدام. باش نديرو هادشي غادي نمشيو ل يوتيليتير، خصنا نبدلو السميات ديال لي بورن، نديرو شونجمون نيميرو دو بورن. كنمشيو للبي اون، بارابور للبي اون بالنسبه ليا انا في لافير ديالي البي اون هي بي 291، البي 2 294، البي 3 293، البي 4 292. سي بون. كنديرو ابليكي روتور، كنمشيو للدوسيي ميزون كونكوردونس، كنديرو كريي دي ساميك، وي كنديرو فلاشيل ديال لا ماب 500 كنعمرو هاد المسائل هادو، تنعمروهم بالنسبه للبروبريتي ديالنا وبالنسبه للسيرفيس فاش خدام. ونتوكا تنديرو اوكي، وكنمشيو لموديفيي ديسان. هادي بالنسبه الاولانيه، هذا اكستري ماب. بالنسبه لاكستري ماب كنزيدو ليه واحد كادر اكستري ماب، كنديرو باش في الاخر غادي نجيبوه من 4 جيس. كنديرو ليه باغ اكزومبل بحال هكا، ها هما طلعوا لنا لي كاروياج. كنمشيو للبلونج سويفون، الشيمينمون ديالنا حدا نورمالمون الينيوم واير هنا تياخد اون، تنقادوه. بالنسبه ها هما لي بورن دلاسيت، ها هما لي بورن لوفي، ها هما. بالنسبه للكروكي لوفي كيف ما قلت لكم ها هما لي زيكارت يطلعوا لينا، كون ما بدلناش النيميرو دو بورن ما غاديش يطلعوا. ها هما. بالنسبه لهادي مثلا ما جاتناش بحال هكا، تنمشيو لهنا تنديرو سونتر كادر، كنهبطو شويه لهنا باش تجينا مزيان. ومازال هنا غادي نقادوه في اوتوكاد. تنشيو البلونج الاخرى، كنفا بوليغونال مزيانه، الريبيراج تنقادوه في اوتوكاد. كنساليو تنديرو اونجستري وي، كنديرو دي اكس اف ليميتي لو ديسان او كادر، تنديرو نون باش الا كانت شي حاجه نقادوها في اوتوكاد. وكنديرو لومبلاسمون ديالنا حنا، تنسميو مثلا هنا تنديرو السيف. هادي بالنسبه لابارتي توبوجين في اوتوكاد. لا مازال عندكم شي تساؤلات مرحبا، صيفطوا لي الاسئله ديالكم في لي كومونتير. نتلاقاو في البارتي الاخرى ان شاء الله ديال اوتوكاد، كيفاش نرسمو الديسان مزيان، كيفاش نديرو المونتاج ديال الطراس، وكيفاش نقادو السينوبتيك. السلام عليكم.